أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام. فما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعده أو على سفر فعدة من أيام أخر وعلى الذين يطيقونه فتية طعام مسكين فمن تطوع خيرا فهو خير له وأن خير لكم إن كنتم تعلمون شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينا والشر ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخرى يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتخمل العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعا وليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. أحل لكم ليلة الصيام الرفة إلى نسائكم. هن <applause> لباس لكم وأنتم لباس لهم. عَلِمَ الله أنكم كنتم ان أنفسكم فتى عليكم فتى يكون فتى يكون فتى يكون فتى مَا كَتَبَ اللَّهُ مَا كَتَبَ الله لكم حتى يتبين لكم الخيط حتى يتبين لكم الخيط الابيض من الخيط الاسواد من الفجر ثم اتموا الصيام الى الليل ولا تباشروا وأنتم عاكفون في المساجد تلك حدود الله فلا تقربوها كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون Sadaqallahul Azim